واحد تقولوا له باللي خلي بوتفليقه عهده خامسة، ايه ويخرج من عقله. الزحي خلوني نبدل اسي. كرهت الواحد راه مرته كره من قسامها يبدل فيها، تبدلونا رئيس 20 سنة. في الجزائر ما كانش راه متزوج 20 سنة، كاع راهم عاودوا الزواج. الزحي اعتبرونا راه كنت ما خضنا بوتفليقه، هذا طلق ربنا سيدي. يا سيدي طلقنا سيدي خلاص قسامنا سبحان الله يا نمار طلقنا نطلقوك افهموا.